أما بعد إخواني الكرام الأحبة، دقائق معدودة نذكر الله سبحانه وتعالى ونجلس في هذا المجلس المبارك، ولعلنا أحبابي في الله أن ندخل في حديث محمد صلى الله عليه وسلم. يقول عليه الصلاة والسلام: ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله سبحانه وتعالى في من عنده. وفي حديث آخر يقول تبارك وتعالى لهذه الوجوه بعد انقضاء هذا المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. فنسأل الله بمنه وكرمه وجوده وفضله أن يجعلنا ممن ينال هذا الفضل منه سبحانه وتعالى. يا إخواني، نريد أن نعمل بقوله سبحانه وتعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. نريد أحبابي في الله أن نعمل بهذه الآية وأن نتأمل آية ذكرها الله سبحانه وتعالى في سورة البقرة، وهذا نداء ناداها الله عز وجل لجميع الناس، للكافر والمسلم، للذكر والأنثى، للكبير والصغير، للغني والفقير. يقول ربي سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. هذا نداء من الله سبحانه وتعالى أن نعبد الله جل وعلا وحده دون سواه. الله جل في علاه أحبابي ما أوجدنا في هذه الدنيا إلا لغاية عظيمة. يقول ربي سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله سبحانه وتعالى ما رفع السماء وما بسط الأرض وما نصب الجبال وما أرسل الرسل وما أنزل الكتب إلا من أجل أن نعبده دون سواه. يقول ربي سبحانه وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة. فنسأل الله أن يجعلنا ممن يعبد الله دون سواه. قولوا آمين. أحبابي، قال ربي جل في علاه بعدها: يا أيها الناس اعبدوا ربكم. من هو ربنا؟ الذي خلقكم. من الذي خلقنا؟ إنه الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. اعبدوا ربكم الذي خلقكم. من الذي خلقنا؟ إنه الله. من الذي شق أسماعنا وأبصارنا؟ إنه الله. من الذي يحرك القلوب في الدقيقة الواحدة 72 مرة؟ إلا الله. من الذي يجري الدم في العروق؟ إنه الله تبارك وتعالى. فمن أجل ذلك نريد أن نعظم الله، نريد أن نعظم الله عز وجل حتى نعبد الله حق العبادة. يقول أحد السلف: لو علم الناس عظمة الله ما عصوا الله. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.